هذه واحد اللعيبة كنعمروا بها كل شيء في رمضان. كتعمر بها البريوات، كتعمر بها لينيم، كتعمر بها البسطيله، كتعمر بها كل شيء. الوسيد اللي بقات ما عمرناش به. الشعرية الصينية اللي ولات مغربية في رمضان، واش مزيانه ولا لا؟ واش نضرب ولا نقيس؟ تبع معايا. اول حاجة نبغي ندوي لك عليها، ملي تبغي تمشي تشري الشعرية الصينية غتشوف لائحة المكونات. واسمع معايا صديقي وصديقاتي، عندك اول مكون غتلقى ديما هو النشا ديال الذرة. كاينين بعض الماركات اللي مزيانين كيكونوا فيهم الدقيق ديال الروز، حيت الشعرية الصينية شنو خص يكون فيها؟ الدقيق ديال الروز والملحه. الا بان لك شي مكون واحد اخر ماشي الملحة وماشي دقيق ديال الروز، خاصك ترجع شوية للور. علاش؟ حيت l'amidon de maïs ولا الدقيق ديال النشا ديال الذرة المؤشر ال glycémique ديالو طالع، وانت في رمضان كتاكل بزاف ديال الاغذية فيهم الحملة السكريه ولا la charge glycémique طالعه والمؤشر ال glycémique طالع، فما كاينلاش نزيد ال vermicelle اللي هي الشعرية الصينية عندها مؤشر glycémique طالع. نحاول ناخذ شعرية صينية جوده عالية، ولا لا خديتها ماشي هي هذيك ما نكثرش منها. و partager لي هذه المعلومة مع صحابك واكي ربي.